پڑھیا کر رب دا قرآن ہے کتے میرا رب اعلان کر رہا ہے آواز آمدی ہے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنی وسراجا منیرا نجم اذا ہوا واہ حضرت یزدانی شہید اللہ مرد مجاہدی قبر تے کروڑا رحمتاں برسا آواز آمدی ہے والنجم اذا ہوا فما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی علمہ شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى ما عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر کتے میرا رب اعلان فرما رہے ہیں سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير